يا دي وات سايت. اول حاجه لازم نكون عارفين ان الوات سايت الساعه في 2 فراجن، في سؤالين بسال بيها عليه، يا اما اقول في شبيت است اس oder wie viel Uhr ist es، والاثنين معناهم الساعه كام. طيب اول حاجه، اول ما ابتدي في الساعه لازم اعرف ايه اول حاجه اللي تصال، على الاقل اعرف اكتبها. فون 1 بس 20 شريفتليش كتابه، ازاي اعرف ان انا اكتبها عشان اعرف حل الساعه، واعرف كمان يعني ايه بقى نص وتلت وربع اوف دويتش. فياتل اللي هي الربع، فياتل فياتل، 20 اللي هي التلت، هلب هلب نص هلب. طيب يعني ايه قبل يعني او الا فوا، ويعني ايه وي ناخ، يعني اقول ثلاثة وي اقول ناخ، لكن الا اللي هي مثلا اقول ثمانية الا تلت بقول فوا. اوكي طيب تعالى نبتدي كده، نمسك العقرب بتاعنا من اول ما نبتدي الساعة لحد ما نخلصها. اول حاجة اس است اخت اوا، سهلة، اس است اخت اوا، الساعة 8. طب يلا نحرك العرب مع بعض كده ونجيبه على وخمسة، 8 و5. هو فات قد ايه؟ فات 5 دقايق، صح؟ بعد ما كانت الساعة 8 فات 5 دقايق بعدها، يبقى اقول اس است فونف، 5 دقايق ناخ اخت، فات 5 دقايق بعد الساعة ايه؟ بعد الساعة 8. طيب تعالوا نحرك العقرب على وعشرة، اقول ايه؟ اس است تسين ناخ اخت، اس است تسين ناخ اخت، الساعة ايه؟ الساعة 8 و10. طيب تعالوا نحرك العرب بقى على 8 و15، هقول ايه؟ هقول اس است فياتل ناخ اخت، يعني 8 و15، فات ربع ساعة بعد الساعة ايه؟ بعد الساعة 8. طيب 8 و3، اس است تسفانسش ناخ اخت، تسفانسش ناخ اخت، يعني فالتلت ساعة، هنا تسفانسش بمعنى 20، هنا تسفانسش بمعنى تلت، يعني فالتلت ساعة بعد الساعة ايه؟ 8. طيب تعالوا نسيب نص وخمسة ونص لخمسة، ونخلينا في 8 ونص على طول، يعني نسيب دي ودي دلوقتي. طيب 8 ونص يعني ايه؟ ما اقولش بقى هلب اخت نص 8، لا بقول ايه؟ هي فاضل قد ايه وتبقى 9؟ فاضل نص ساعة، يبقى هي ايه؟ يبقى هي هلب 9، اس است هلب 9، يعني نص التسعة، فاضل نص ساعة وتكون ايه؟ 9. طب لو الساعة 10 ونص اقول هلب 1000، طب لو الساعة 1 ونص اقول هلب 2، لو الساعة 4 ونص اقول هلب 5. اوكي؟ طيب هنا الساعة بقى ايه؟ لما اقول 8 ونص الا 5، هو فاضل قد ايه عشان تبقى 8 ونص؟ فاضل 5 دقايق، فاقول اس است 5 فور هلب 9، يعني فاضل 5 دقايق قبل ما تكون ايه؟ هالب 9. طب هنا 8 ونص و5، اس است 5 ناخ هالب 9، فات 5 دقايق بعد ايه؟ هالب 9. يبقى انا اول حاجه اكتب هالب 9 واشوف فور 5 فور اوذر 5 ناخ، لو الا 5 يبقى ايه؟ 5 فور، لو 8 ونص و5 يبقى 5 ناخ. اوكي يا تعالوا نكمل. تعالوا هنا يبدا بقى خلاص العرب بدا يدخل، خلاص قرب يدخل على الساعه 9، فابدا ايه اقول ايه؟ هو فاضل قد ايه وتبقى 9؟ 9 الا تلت اقول تسفانسش فور 9، فاضل تلت ساعه قبل ما تكون ايه؟ 9. طب 9 الا ربع فياتل فور 9، فاضل ربع ساعه قبل ما تكون ايه؟ 9. طيب 8 الا 10 هقول ايه؟ اس است 10 فور 9، فاضل 10 دقايق قبل ما تكون 9. طب 8 الا 5 اس است 5 فور 9، فاضل 5 دقايق قبل ما تكون 9، بعد كده اقول اس است 9 اور. اللي حس ان الساعه صعبه في الاول هتحس بكده، بعد كده طول ما احنا بنحل اوبنجن كتير هتلاقي الموضوع بقى سهل جدا. يعني دي اللي عشت. في شبيت است اس، تعالوا كده نشوف. يعني في شبيت است اس فيا كان انت واتن، اس است سير لايشت، اس است 11 اور، الساعه ايه؟ الساعه 11. طيب بي في فيل اور است اس، الساعه كام؟ الساعه 2 ونص، يبقى اقول اس است هلب، يا هلب 2، نين هلب 3،
Sieh, wie spät ist es? Es ist Saba Uroba. Ibe Viertel nach drei. Viertel nach drei. Okay, nach sieben. Drüber ist er, bad sei sieben. Weiter. Hedoscher illa ruba. Ja, hedoscher illa ruba. Jani, hedoscher illa ruba. Jani, vor Rubber ist er, aber mit uni hedoscher. Es ist Viertel. Ha, vor oder nach? Vor. قبل ما تكون ايه 11. طب لو هي 11 وربع هقول اس ايست فياتل، بس بدل ما احط فوق احط ناخ، هو فات خلاص ربع ساعه بعد الساعه كام 11. اوكي طيب 11 10 الا تلت، يعني فاضل قد ايه وتبقى 10؟ فاضل تلت ساعه، يبقى اس ايست 20 vor 10. Es ist 20 vor 10. Fadel tilti sa'a qabl ma tkun i 10. طيب weiter. Sa'a ja, wie viel Uhr ist es? Wer kann antworten allein? Aiza hat die gejawab lwahdu. Es ist 5:15. Aktib ad-daqiq al-awwal. Yibqa 20 li hiya tilt. Ha, nach oder vor? Nach, بعد الساعة إيه؟ 5. هي خلاص الساعة جت 5 وعدى كمان بعدها إيه؟ تلت ساعة، فبقول 20 nach 5. أوكي، weiter. Wie viel Uhr ist es hier? 6:30. يا فراو صعبة، nein، ما تتلخبطش خالص. أنا مش عارف أحط 5 فور ولا 5 nach ولا مش عارف أعمل إيه، أسيبها كده خالص. واكتب الاول يعني ايه 6:30. يعني ايه 6:30؟ يعني halb 10. halb 7. يبقى sorry halb 7. طيب 6:30. طب هي فات كمان 5 دقايق بعدها ولا فاضل 5 دقايق وتكون 6:30؟ لا هي فات بعدها 5 دقايق، يبقى 5 nach. يبقى es ist 5 nach halb 7. فات 5 دقايق بعد ايه؟ بعد halb 7. اوكي، weiter. Wie viel Uhr ist es? Es ist 5. Ja, super. Nach 1. الساعة 1:05. Hier. Wie viel Uhr ist es? Ja, es ist 10 vor 11. فاضل 10 دقايق قبل ما تكون ايه 11. طيب wie viel Uhr ist es hier? Wie viel Uhr ist es? ساعة 2:15. ما ننساش بنقول الاول الدقايق بعد كده الايه الساعة، يبقى es ist 20. قلنا 20 هنا مش معناها 20، معناها تلت. nach 2. سوبر. طيب zeichne die richtige Zeit. هنا مطلوب مننا ان انا هقرا الساعة اللي تحت ديت وارسم الايه العقارب بتاعتي. يعني لما اقول es ist halb 3 ابدا اشوف يعني ايه halb 3؟ يعني 3:30؟ nein، halb 3 يعني ايه؟ يعني 2:30. يبقى هرسم العقرب بتاعي على 2:30 وهكذا. es ist 5 nach 10، es ist viertel nach 1، es ist halb 9 und sowieso. اوكي primary 5، das ist Hausaufgabe، حاول نعمله كده مع بعض بعد ما نكون ذاكرنا الاوقات سايد كويس جدا. ودانكشون، ان شاء الله اشوفكم على خير.